عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنكملوا على بارتي د البارح وغنشوفوا شنو هو نوسيون دو داتاسيون ابسولي و راديوميتريك واللي هو مفهوم التعارف المطلق او الاشعاعي. عندنا هاد البارتي هادي كيقولوا لنا بلي لا داتاسيون ابسولي راديوميتريك ou radioactive est une méthode qui utilise certains éléments chimiques qui ont la propriété de se distinguer destruction de l'intégrité de l'élément radioactivement. On calcule le temps qui est une partie de l'élément contenu dans un minéral à se distinguer ou obtient l'âge de formation de ce minéral. شنو كيقولوا لنا بالعربيه؟ باللي المواعده المطلقه الاشعاعيه اولا المشعه هي واحد الطريقه كتستخدم بعض العناصر الكيميائيه اللي عنده واحد الخاصيه التفكك. يعني شنو كيوقع له؟ destruction de l'intégrité de l'élément واللي هي تدمير سلامة العنصر. يعني كيدمروا ديك سلامة العنصر هذيك بايش؟ راديو اكتيفمون اشعاعيا. يعني يتم تدمير سلامة العنصر كيفاش؟ اشعاعيا من خلال حساب الوقت اللي كيوقع فيه او اللي كيتحلل فيه جزء من العنصر اللي موجود في المعدن. يعني وفي الاخر شنو كنقدروا نعرفوا؟ كنحصلوا على عمر تكوين هذا المعدن هذا. يعني الا بغينا نعرفوا واحد العمر د واحد المعدن يعني كنعملوا له هذه العمليه هذه، بالتالي كنحصلوا على عمر تكوين هذا المعدن هذا. غنعملوا واحد غابيل اللي هو عوده اولا تذكير. chaque atome est composé d'un noyau formé de protons et de neutrons autour duquel gravitent des électrons. اش كيقولوا لنا؟ كتكون الذره من النواه. يعني الذره كتكون من النواه، وهاد النواه كتكون من بروتونات يعني بروتون ونوترونات يعني حولها كتنجذب الالكترونات. يعني حولهم يعني دي الكترون كيتنجذب الالكترونات. tout la masse de l'atome est concentrée dans le noyau. كيقولوا لنا بلي كتركز الكتله الكامله د الذره فين؟ في النواه. يعني الكتله د الذره د الاتوم فين كتركز كامله؟ في النوايو. هنايا فاش كتركز لي الكترون اون اون ماس نيغليابل. يعني باللي كيقولوا الالكترونات عندها واحد الكتله يعني لا باس بها. فهمتوا؟ masse atomique égale masse de noyau égale nombre de protons plus nombre de neutrons. شنو هي masse atomique؟ masse atomique هي الكتلة الذرية. masse atomique هي الكتلة الذرية. شنو كتساوي لنا هاد الكتلة الذرية؟ كتساوي لنا masse de noyau اللي هي كتلة النواة. يعني الكتلة الذرية كتساوي لنا كتلة النواة كتساوي لنا nombre de protons يعني عدد البروتونات بليس نومبر دو نوترون زائد عدد النوترونات. يعني الكتلة الذرية كتساوي لنا الكتلة النواة كتساوي عدد البروتونات زائد عدد النوترونات. نيميرو اتوميك واللي هي الرقم الذري. اش كيساوي لنا الرقم الذري؟ نومبر دو بروتون كيساوي لنا عدد البروتونات. لي ايزوتروب شنو هما لي ايزوتروب؟ هما النظائر. شنو هما النظائر؟ سون دي زيليمون شيميك qui ont le même nombre atomique mais de masse atomique différent. كيقولوا لنا النظائر هي واحد العناصر كيميائيه. مالا هاد العناصر الكيميائيه عندها نفس العدد الذري. يعني عندهم كاملين نفس العدد الذري ولكن مختلفه. فايش كيختلفوا؟ في الكتله الذريه. يعني هاد النظائر عندهم نفس العدد الذري ولكن الكتله الذريه عندهم مختلفه. هادشي اللي تقدروا تفهموا هنايا. Lors d'une désintégration simple, l'élément radioactif subit différentes transformations en cascade de désintégration. On émet un rayonnement alpha, bêta plus ou bêta moins et se transforme en un autre élément stable non radioactif appelé produit de désintégration. شنو كيقولوا لنا؟ باللي اثناء تفكك واحد التفكك بسيط، يعني واحد التفكك بسيط ديسانتيغراسيون سامبل، واحد التفكك بسيط الاثناء ديالو كيخضع العنصر المشع لواحد التحولات مختلفه او سلسله من التحلل عن طريق اصدار واحد الاشعاع يا اما الفا ولا بيتا بلس ولا بيتا موان، وكيتحول لعنصر مستقر اخر ولكن نون
radioactif غير مشع كيتسمى appelé produit de désintégration كيتسمى منتج التحلل. Radioactivité est donc due l'instabilité de noyaux de certains atomes qui se désintègrent par émission d'un rayonnement ou d'énergie sous deux formes alpha et bêta. كيقولوا يعني وبالتالي فإن النشاط الإشعاعي كيرجع لعدم استقرار النواة في بعض الذرات. يعني في بعض الذرات ما عندناش واحد استقرار النواة اللي كيتحلل بانبعاث الإشعاع أو الطاقة في الشكلين يا إما ألفا يا إما بيتا. هنا عندنا بارتيكول ألفا و بارتيكول بيتا يا إما موان يا إما بلس. بارتيكول نقدروا نقولوا عليها هي الجسيمات، يعني عندنا جسيمات ألفا والجسيمات بيتا. بيتا يا إما تكون بيتا موان أو بيتا بلس. بارتيكول ألفا يعني الجسيمات ألفا إيغال كتساوي دو بروتون بلس دو نوترون، يعني الجسيمات ألفا كتساوي لنا بروتونات يعني بروتونين ونوترونين، يعني جوج بروتونات وجوج نوترونات. لا بارتيكول بيتا موان او بيتا بلس يعني الجسيمات يا اما بيتا ناقص او بيتا زائد ايغال ان الكترون و ان بوزيترون، يعني كتساوي لنا الكترون واحد ولا واحد بوزيترون. عندنا هنا واحد الاكزامبل، عندنا لا ديسانتيغراسيون باش غادي تخرج لي لا ديسانتيغراسيون دو l'uranium. عندنا هنايا يعني تفكك اليورانيوم مع ايش؟ مع اون بلوم يعني مع الرصاص. بالنسبه للأورانيوم عندنا 238 وهذا 206. هذه ماس اتوميك قلنا عليها الكتله الذريه ونيميرو اتوميك اللي هي الرقم الذري. وهنا قال لك سي transformation s'accompagne par une émission de 8 alpha et 6 بيتا، يعني كيرافق لنا هاد التحول 8 الفا و6 بيتا.